مرحبا بكم في أول حصة من حصص درس المجموعات. سنقوم بتذكير سريع مجموعة من الخاصيات والمفاهيم ديال هذا الدرس ديال المجموعات، وما غنطولوش في الشرح لأن هناك مجموعة ديال القنوات شرحات هذا الدرس. حنا فقط غنركزو شوية على التمارين. قبل ما ندوزو التمارين اليوم غنذكر بأن إلا كانت عندي شي مجموعة، إما كنزردو العناصر إذا أمكن ذلك بتفصيل. مثلا كتساوي لنا هاد العناصر ديال أو بإدراك، وذلك بتحديد العلاقة بين عناصرها. مثلا هاد يمكن نكتبو على الشكل الآتي: كتساوي لنا إكس ينتمي ل N، حيث إكس أكبر يساوي 3 أصغر تساوي 9. بالنسبة للتضمين، إلا كانت عندنا و B جزءان مجموعة نقول أن ضمن B، هذا يكافئ أن مهما يكون إكس كينتمي ل فإن إكس كينتمي ل تستلزم أن إكس ينتمي إلى B. هنا عندنا ضمن B، و B جزءان من بالنسبة لهذا l'ensemble des parties، قالك tous les sous-ensembles d'un ensemble كتكون un neuvième ensemble appelé l'ensemble des parties de et noté P de ainsi A ينتمي ل P de تكافئ أن A ضمن هنا عندنا واحد المثال. عندنا هاد كيساوي لنا هاد لي زيليمون A و B و C، و P de فهو كيساوي لنا المجموعة الفارغة لو سانغلوتون A لو سانغلوتون B لو سانغلوتون C. هاد الثنائية AB الثنائية AC الثنائية BC و بنفسها. إلا بغينا نعرفو عدد عناصر هاد P de فهي كتساوي لنا 2. هاد كاخدينا دو 2. هنا عدد عناصر 3 كتساوي لنا 8. في هاد الحالة هادي عندنا هنايا l'ensemble P2 de l'ensemble vide n'est pas vide puisqu'il contient l'élément de l'ensemble vide, un singleton. P de l'ensemble vide qui est le singleton d'ensemble vide. بالنسبة للcomplémentaire أو المتممة، هنا les opérations dans P de E. إلا كانت هي لكل x من E، فإكس كينتمي للمتممة ديال E complémentaire de A dans E يكافئ أن إكس لا ينتمي إلى A. هذه هي المتممة ديال A dans E. par exemple المتممة ديال هاد الأحادية 0 dans R هي R étoile. l'intersection de A et AB هي في هاد E، مهما يكون إكس كينتمي ل E فإن إكس كينتمي ل A انتر B تكافئ أن إكس كينتمي ل A إكس و إكس كينتمي ل B كينتمي ليهم بجوج. ريونيون هي لكل إكس من E إكس كينتمي ل A ريونيون B تكافئ أن إكس كينتمي ل A أو إكس كينتمي ل B. لا ديفيرونس هي أو A موان B كتساوي لنا A انتر تقاطع المتممة ديال B دون E. هاد العناصر هادو أو هي l'ensemble des éléments de E qui appartient à A mais pas à B، كتنتمي ل A وما كتنتميش ل B. أي A تقاطع المتممة ديال B. وهاد العلاقة نعقلو عليها لأن غنحتاجها في التمرين. لا ديفيرونس سيميتريك ديال A و B هي A اتحاد B موان A انتر B. A اتحاد B موان هادوك العناصر المشتركة بيناتهم. بعد خاصيات تبادلية A انتر B كتساوي لنا B انتر A. نفس الشيء بالنسبة لا ريونيون ولا ديفيرونس سيميتريك. التبادلية فيهم 3، التجميعية كذلك متحققة فيهم 3، والتوزيعية ديال لانترسيكسيون على لا ريونيون لانترسيكسيون توزيعي على لا ريونيون، ونفس الشيء لا ريونيون توزيعي على لانترسيكسيون. بالنسبة لهاد الخاصيات هادو كومبليمونتير دون او ديال A انتر B فهو كيساوي لنا كومبليمونتير دو A دون E اتحاد كومبليمونتير دو B دون E. والكومبليمونتير دون او ديال A اتحاد B كيساوي لنا الكومبليمونتير دو A دون E انتر كومبليمونتير دو B دون E. هادو نعقلو عليهم غنحتاجهم في التمرين. و A ضمن B تكافئ أن الكومبليمونتير دو B دون E ضمن الكومبليمونتير دو A دون E. و A انتر B كتساوي المجموعة الفارغة تكافئ أن A ضمن كومبليمونتير دو B دون E.
وتكافئ كذلك أن B ضمن الكومبليمونتير دو A دون E، يعني les parties A et B sont dites disjointes منفصلتين. دونك هذا بالنسبة للتمرين اللي غنجو، ولكن نذكروا بعض الخاصيات. مثلا هاد لوا دو مورغان، دونك المتممة ديال A انتر B كتساوي لنا المتممة ديال A اتحاد المتممة ديال B، والمتممة ديال A انتر ريونيون B كتساوي لنا المتممة ديال A انتر المتممة ديال B. دونك هذه لا ديستريبيتيفيتي سبق ونشرناها ديال لانتر على ريونيون وديال لا ريونيون على لانتر. دونك تساوي مجموعة هذه التعدي إلا كانت A ضمن B و B ضمن C فإن A ضمن C. دونك لكل A و B و C أجزاء من مجموعة E. تساوي A و B جزءان من مجموعة، نقول أن مجموعة A تساوي مجموعة B ونرمز A تساوي B إذا كان A ضمن B و B ضمن A. هذا مجموعة الأجزاء سبق وأن أشرنا إليها. دونك A ينتمي ل P de E تستلزم أن A ضمن E، نقول A ينتمي إلى P de E، وبالنسبة ل A ضمن دونك E. هذه المتممة سبق وأن أشرنا إليها. دونك A ضمن E، دونك عندنا المتممة ديال A هي لكل X كينتمي ل E حيث X لا ينتمي إلى A، وكنرمزو لها بهذا الرمز هذا أو هذا الرمز أو الرمز هذا الرمز هذا. دونك بالنسبة لبعض الخاصيات، A و B جزءان من مجموعة E. دونك المتممة ديال E دون O هي المجموعة الفارغة، المتممة ديال المجموعة الفارغة دون E هي E، المتممة ديال A دون E هي A، و A ضمن B تكافئ أن المتممة ديال B ضمن المتممة ديال A. دونك هنا بعض الخاصيات، A انتر B ضمن B ونفس الشيء A و انتر B ضمن A كذلك، و A انتر B كيساوي لنا A، هذا يكافئ أن A ضمن B، و B فهي A ضمن A اتحاد B، وكذلك نفس الشيء A كذلك ضمن اتحاد A اتحاد B، و A انتر B ضمن A ريونيون B، و A انتر المتممة ديال A كيساوي المجموعة الفارغة، و A اتحاد المجموعة الفارغة عفوا و A اتحاد المتممة ديال A كيساوي لنا E، و A اتحاد B كيساوي لنا A، هذا يكافئ أن B ضمن A. هذا التوزيعية أشرنا إليه، هذا الوضع مورغان أشرنا إليه. دونك المتممة ديال A اتحاد B كيساوي لنا المتممة ديال A انتر المتممة ديال B، والمتممة ديال A انتر B كيساوي لنا المتممة ديال A اتحاد المتممة ديال B. فرق مجموعتين كذلك غنحتاجوه في التمارين. دونك A موان B كتساوي لنا X كينتمي ل E لكل A و B من E. دونك المجموعة التي تتكون من العناصر المشتركة بين A والمتممة ديال B تسمى فرق A و B. دونك A موان B كتساوي لنا X كينتمي إلى E حيث X ينتمي إلى E و X كذلك ينتمي المتممة ديال B، أو A انتر المتممة ديال B. دونك لا ديفيرونس سيمتريك أو فرق تماثلي كيساوي لنا A موان B اتحاد B موان A، أو كيساوي لنا A اتحاد B موان A انتر B، نفس الشيء. دونك هنا هذه A اتحاد B، دونك A اتحاد B فهو كيساوي لنا A موان B اتحاد A انتر B اتحاد B موان A. دونك نواصل. فا كتساوي دونك هذا ذكرنا هاد الشيء فقط. هذه يمكن نكتبو على شكل كتساوي A موان B اتحاد A انتر B. دونك نبداو مع التمرين. دونك démontrer que pour toute partie A, B ou C d'un même ensemble E, on a A moins B كتساوي لنا complémentaire de B dans E moins complémentaire de A dans E. دونك هنا غنحتاجو هاد الخاصية هادي اللي ذكرنا، ها هي. دونك
أ موان بي فهي كتساوي لنا أ انتر المتممة ديال بي، وهذا هو التعريف ديالها. يعني أ موان بي كتكون من العناصر المشتركة بين أ والمتممة ديال بي. ومنه فأ موان بي فهي كتساوي لنا أ انتر العناصر المشتركة ما بين أ والمتممة ديال بي دون أو. دونك وبما أن الانتر تبادلي يمكننا نبداو بهاد المتممة ديال بي دون أو انتر أ، وهاد أ يمكننا نكتبو على الشكل أ كتساوي المتممة ديال المتممة، وهذه كذلك نطبقو عليها نفس الخاصية. عندنا انتر ديال المتممة ديال أ دونك كتساوي لنا سي المتممة ديال بي دون أو انتر المتممة ديال المتممة هي موان هاد التعبير هذا، أي موان المتممة ديال أ. دونك كتساوي لنا المتممة ديال بي دون أو موان هذا نكتبوها بالشكل كما كتبوه هما، دونك موان كومبليمونتير دو أ دون أو. يمكننا كذلك نجاوبو بهذه الطريقة، أ موان بي فهي كتساوي لنا أ انتر المتممة ديال بي. قلنا الانتر تبادلي كتساوي لنا المتممة ديال بي انتر هاد أ قلنا يمكن نكتبوها هي المتممة ديال المتممة، دونك كتساوي لنا المتممة ديال المتممة موان دونك موان هاد المتممة دونك عندنا انتر المتممة، دونك نستعملو نفس الخاصية موان المتممة هاد المتممة ديال أ، دونك كتساوي لنا كومبليمونتير دو بي دون أو موان كومبليمونتير دو أ دون أو، ومنه النتيجة. بالنسبة لثانيا دونك مونطري كو أ موان بي انتر سي كتساوي لنا أ موان بي اتحاد أ موان سي. نستعملو نفس القاعدة، دونك أ موان بي انتر سي كتساوي لنا أ دونك هي العناصر المشتركة ما بين أ والمتممة ديال هاد التعبير هذا، دونك كومبليمونتير دون أو ديال بي انتر سي كتساوي لنا أ انتر المتممة دون أو. دونك قلنا هذه المتممة دون أو ديال بي انتر سي فهي كتساوي لنا المتممة ديال بي دون أو اتحاد دونك اتحاد المتممة دون أو ديال أ كتساوي لنا هذه شفناها في نرجع شفناها هنايا هاد الخاصية شفناها هي المتممة ديال دون أو ديال أ انتر بي فهي كتساوي لنا المتممة ديال أ دون أو اتحاد المتممة ديال بي دون أو، والمتممة دون أو ديال أ اتحاد بي كتساوي لنا المتممة دون أو ديال أ انتر المتممة دون أو ديال بي. هذه هي الخاصية اللي غنستعملو حنا في التمرين. دونك نرجعو للتمرين ديالنا، دونك كتساوي لنا أ انتر دونك قلنا هاد الانتر توزيعي على غيونيون، دونك انتر المتممة دون أو ديال بي اتحاد أ دونك توزيعي استعملنا توزيعية لانترسيكسيون على غيونيون اتحاد أ انتر المتممة ديال أ دون أو. دونك هذه هي أ انتر المتممة ديال بي دون أو هي أ موان بي، دونك العناصر المشتركة ما بين أ والمتممة ديال بي هي أ موان بي اتحاد دونك العناصر المشتركة ما بين أ والمتممة هذه عفوا سي، هذه سي دونك سي
A اتحاد دونك دونك العناصر المشتركة ما بين A والمتممة ديال C دونك هي A موان دونك موان C، ومنه النتيجة المطلوبة. بالنسبة للثالثا نفس الطريقة أو نفس الخاصية. دونك عندنا A موان B اتحاد C، فهي كتساوي لنا A دونك انتر دونك هي العناصر المشتركة ما بين A والمتممة ديال هاد التعبير هذا، والمتممة ديال كومبليمونتير دون او ديال B اتحاد C. دونك كتساوي لنا A انتر دونك كومبليمونتير، دونك هنا نستعملو الخاصية اللي شفنا. دونك كومبليمونتير دون او ديال B اتحاد C كيساوي لنا الكومبليمونتير دون او ديال B انتر الكومبليمونتير دون او ديال C كيساوي لنا A. دونك بالتالي فهاد الانتر غيكون توزيعي كذلك على الانتر. دونك A انتر complémentaire de B dans E inter A inter complémentaire dans E ديال C. دونك هذه العناصر المشتركة ما بين A والمتممة ديال B هي A موان B. تقاطع العناصر المشتركة ما بين A والمتممة ديال C هي A موان C، ومنه النتيجة المطلوبة. شكرا لكم على المتابعة، وإن نلتقي مع تمارين أخرى. شكرا لكم.